بشرى سارة لمدخني السجاير، أسعار السجاير انخفضت والكيلو باترا ب 30 جنيه بس. أخيراً مشكلة ارتفاع أسعار السجاير بتتحل، خلاص مفيش حاجة اسمها الكيلو باترا مش موجودة، لا دي بقت موجودة ومرطرطة كمان في السوق، ده بالنسبة للناس اللي بتدخن الكوكو الضعيف، خصوصاً بعد كمية السجاير اللي تم ضبطها في العديد من الأماكن على مستوى محافظات الجمهورية، ده بالإضافة إن شركة الشرقية للدخان بتزود إنتاجها من سجاير الكيلو باترا بأنواعها. صفحات كتير على السوشيال ميديا هتلاقيها بتعلن عن الأماكن اللي بتبيع الكيلو باترا ب 30 جنيه بس، وبالفعل لاحظنا أماكن كتيرة في المحافظات حالياً بتبيع السجاير الكيلو باترا ب 30 جنيه بس، وأحياناً ب 35 جنيه بعد ما كانت بتتباع ب 50 جنيه وأحياناً ب 60 جنيه. أظن كده إن المشكلة كمان في طريقها للحل. صحيح هتلاقي بياعين لسه بيبيعوها ب 40 جنيه وساعات ب 45، لكن دول هم شوية الطماعين اللي لازم ما تسكتش عليهم وتبلغ عنهم فوراً أو تجرسهم في المنطقة اللي هم فيها. أما الناس اللي بتشرب سجاير ال LM سعرها حالياً وصل ل 48 جنيه في معظم الأماكن بعد ما كانت بتتباع ب 60 جنيه خلال الأسابيع اللي فاتت، وأحياناً كانت كمان بتتباع ب 65. بعض الطماعين بيبيعوها ب 70 جنيه رغم إن سعرها الحقيقي 39 جنيه بس. عموما دلوقتي هتلاقيها بتتباع ب 48 جنيه وممكن تلاقيها ب 50 جنيه. هي فعلا زيادة 10 جنيه صحيح، لكن ده أرحم من الزيادة 30 جنيه اللي كانت خلال الأسابيع اللي فاتت. يعني أي بياع هيقولك إن ال LM ب 60 أو 65 جنيه لازم تعمل معاها الصح وتشتكيه فورا أو تعمل له فضيحة في المنطقة قصاد المحل بتاعه. أما السجاير المريت بعد ما وصل سعرها ل 80 جنيه نزل سعرها امبارح وأول امبارح ل 65 جنيه. أظن كده إن سعرها الحقيقي أو مقارب ليه شوية. برضو أي بياع هيبيع لك المريت بأكتر من 65 جنيه لازم تبلغ عنه فورا أو تعمل معاه الصح والواجب بأي طريقة تعجبك. من الآخر كده أسعار السجاير بقت في النازل، وده طبعا لأن في كميات كتير تم ضبطها خلال الأسابيع اللي فاتت، والحيتان بتوع السوق ابتدوا يقلقوا على نفسهم بعد ما جمعوا مليارات من الأزمة اللي عملوها في سوق السجاير. ده بالإضافة زي ما قلت لك في بداية الفيديو إن الشركة زودت إنتاجها منذ أيام، لكن طبعا لسه السجاير ما وصلتش لسعرها الحقيقي العادل، وده طبعا لأن بعض التجار الطماعين صعبان عليهم يخسروا المكاسب الضخمة اللي كانوا بيكسبوها طول الشهرين الثلاثة اللي فاتوا، اللي إن شاء الله هتكون حرو نار في جتة أبو اللي جاب أبوهم، وبكده تبقى أزمة السجاير في طريقها للحل. بس برضه لسه ما انتهتش انتهاء كامل، وعمنا إبراهيم إمبابي رئيس شعبة الدخان باتحاد الصناعات عنده اقتراح لحل المشكلة بالكامل، وبيطالب بإن السجاير اللي تم ضبطها خلال الحملات التفتيشيه الايام اللي فاتت المفروض يتم طرحها في محطات بنزين وطنيه، لان محطات البنزين خصوصا الوطنيه مش ممكن تخبي البضاعه عن المواطنين. وكمان عمنا ابراهيم بيطالب شركه الشرقيه للدخان انها تقلب الهرم التوزيعي اللي هي ماشيه عليه، يعني بدل ما بتدي السجاير لشويه حيتان بيتحكموا في السوق يبقى الشركه توزع البضاعه على تجار التجزئه والاكشاك والمحلات بنفسها ومن خلال مندوبيها. عمنا امبابي بيقول لك ان السجاير اللي تم ضبطها خلال الاسبوع اللي فات فقط تساوي إنتاج شركة الشرقية للدخان لمدة 3 شهور. ما تنسوش تشتركوا في قناة مصر اليوم على يوتيوب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل الأخبار أول بأول.